من علامات الاعتماد على العمل فقدان الرجاء عند وجود الزلل. أحد الحكم العطائية لأحمد ابن عطاء الله السكندري، قطب من أقطاب الصوفية في مصر، تتلمذ على يد المرسي أبو العباس. له حكم عطائية نسبة لأنه ابن عطاء ونسبة إنها عطاء من ربنا، حكم نورانية عطائية. والمذهب الصوفي يا جماعة مذهب تراثي ليس مقدس، والمقدس هو كتاب الله القرآن الكريم والسنة النبوية. وكل ما يقربنا من المنهج الصوفي، كل ما يقربنا من الله بنتبعه. يعني حكم نورانية بتأخذ وجدانك كله لأنها تعرفك بالله وتقربك لله والسنة النبوية، ده كله شيء جميل. والحكمة دي من أحد الحكم العطائية لأحمد ابن عطاء الله السكندري. والحكمة دي لها مغزى ومعنى، إن أنت مهما وصلت من الأعمال، صلاة وعبادة وذكر ربنا وصيام وقيام الليل وكل حاجة أنت والنوافل وكل عامل اللي عليك كله، وتبقى باللي أنت عامله ده عمال تتفاخر وتتكبر وتبقى قلت إيه، أنا عامل اللي عليا، خلاص أنا كده عملت اللي عليا، تفتخر بعبادتك. أنت كده بتعبد العبادة أنت بتعمله، أو أي عبادة أنت بتعملها ما تتفخرش بيها وتقول أنا عامل اللي عليا، وتحاول تجري تثبت للناس إن أنت عامل اللي عليك وشوف حسن نيتي عاملة إزاي، وتبقى بتعمل العمل قاصد إرضاء الناس، أو بتعبد ربنا علشان خاطر أنت بتحب العبادة دي. أولا حبك للعبادة أنت كده عبدت العبادة، ما عبدتش ربنا. ما تحكمش على أي حد بيصلي وبيزكي وبيذكر الله إنه بيعبد الله حق عبادته. اللي بيعبد الله حق عبادته وصل لمرحلة من النورانية، إنه بيعمل أي شيء عشان خاطر ربنا وبس، لا يثني على نفسه ولا من أجل ثناء الناس عليه. بصلي عشان الناس تقول عليا تمام، وبزكي عشان الناس تقول عليا، بعمل العمل ده علشان خاطر اثبت حسن نيتي والناس يقولوا عليا شايفين مفيش أحسن من كده. أنت مقصر، دايما تشعر بأنك مقصر، ومهما وصلت من العبادات مقصر. ده الشعور اللي بيوصلك للاستقامة، الاستقامة الصحيحة، الشعور دايما بأن احنا مقصرين. النفس دايما أمارة بالسوء، كل نفس أمارة بالسوء وكل نفس فيها نواقص. لازم نضغط على النفس دي ونقاومها عشان نأخذ بالنفس الأمارة بالسوء إلى النفس اللوامة، تلوم نفسها. نفس دايما بتعصي ربنا بس بتلوم نفسها، بتأنب نفسها، مش عارف تنام من المعصية اللي انت عملتها، بتلجأ لربنا وتتوب إليه حتى وترجع تستقيم. النفس اللوامة بتاخدك إلى النفس الملهمة، ومن النفس الملهمة إلى النفس الراضية، ثم المرضية، ثم المطمئنة الكاملة، اللي بتعمل كل عمل من أجل الله وبس، من أجل إرضاء الله وبس. الناس دي كلها حواليك، انت خلاص مش شاعر بوجود ناس ولا حاسس انك عايز تعمل حاجة من باب الرياء، الناس يقولوا ايه والدنيا تثني عليك وانت تثني على نفسك، وانا بعمل اللي عليا ولابس صح وبتكلم صح وقريب من ربنا. الحكم كله لله. من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. تعتمد على انك بتعمل حاجة جميلة جدا، عبادات كويسة جدا، وبعدين ده بقى خلاص انت كده تمام وبتعمل اللي عليك، وربنا بقى كده تمام راضي عنك، والناس كده كمان راضية عنك، وانت كمان بتصني على نفسك. العبادة من اجل الله فقط، خالصة لله وحده، بنعبد الله من اجل ان الله احق بالعبودية فقط، ربنا احق بالعبودية عز وجل. احنا بنعمل كده عشان هو امرنا بكده، بنعبده عشان هو احق بالعبودية. حتة تانية بقى بندعي ربنا يصلح حالنا ويوفقنا وكده، مش عشان احنا بنصلي وبنزكي، يعني مش انا بعمل لك اهو يا رب الدين، مش انا بذكرك اهو يا رب اعمل لي لا، دي حكم ربنا بقى، له حكم فيها، يعطيك، يمنع، وفي منعه احسان. خلي بالك منهج، لا دايما لوم نفسك، انا مهما عملت انا مقصر، انا مهما بذلت مجهود انا مقصر امام الله مش امام الناس. اوعى تدخل في دايرة الرياء. الرياء دي انك تبقى دايما عايز تثبت حسن نيتك للناس اللي هم اصلا بشر، اللي هم اصلا مقصرين، اللي هم اصلا عباد ربنا، ولعل الضمير اللي جوه غير الكلام وغير المنظر وغير ما هو في رياء. احنا عارفين لو عبدت ربنا حق عبادته هتوصل لمرحلة نورانية تعرف بيها مخابئ البشر حتى لو اتكلموا، يعني بيتكلموا كلام عكس اللي جواهم، او بيتكلموا كلام من التمثيل والرياء والنفاق والكلام ده كله. أعاذنا الله منهم. دايما احنا مقصرين، انا مقصرة وانت مقصر وكلنا مقصرين.
احنا مقصرين لان ما حدش فينا كامل الا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فاعترافك دايما انك مقصر دي حتة بتوصلك للاستقامة، بتأخذ من نفسك لمراحلها الى ان توصل للنفس الربانية، النفس المطمئنة، النفس اللي مع ربنا وبس، ما بيهمهاش كلام بشر. البشر بالنسبة لها حاجة، مش شايف بشر، انا مش شايف بشر حواليا، ولا بيهمني بشر ولا كلام بشر ولا ناس ولا دنيتهم ولا حكمهم ولا هيقولوا ايه، ولا انا منظري قدامهم ايه، ولا شكلي قدامهم ايه. انا واصل لمرحلة صدق مع الله واخلاص، بعمل اي حاجة عشان اخلاصي مع ربنا. بغلط برجع له، مش بغلط ارجع للناس. يبقى اول حاجة نتعلمها ان لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا عملي ولا عبادتي هي اللي محور السبب اللي ربنا يديني او يعطيني او ياخد مني، او حكم ربنا ده ملوش علاقة خالص بعبادتك. لان عبادتك دي ممكن تكون ظاهرية وباطنها يعلمه الله، فدي حاجة راجعة لله. عشان كده ما ينفعش حد يحكم على اي حد نهائيا، لان ربنا بيعلم الظاهر والباطن. كتير مننا الباطن بتاعهم غير الظاهر، فدي حكم مين؟ برضو مش حكم بشر. يعني اللي يقولك ده شايف بيعمل ازاي وشايف بيقول ايه وشايف ده جواه، الله اعلم، الله اعلم. لست احكم الناس بالناس، ربنا احنا عباده وهو احكم بينا من نفسنا. ساعات احنا نفسنا ما بنبقاش اصلا عارفين احنا عايزين ايه، بنقول يا رب انت اللي عالم. حاجة تعرف ان انت لو اقبلت على اي عبادة في الدنيا هي السبب فيها ربنا. ربنا اللي اعطاك رزق عشان تتصدق بيه، ربنا اداك الصحة عشان تصلي والهمك ذكره عشان تذكره. فنحمد ربنا، تحمد ربنا دايما انك بتشكر ربنا، تحمد ربنا دايما انك بتصلي لربنا. يعني اصلا العبادة لما انت بتقوم بالعبادة لازم تحمد ربنا على انك بتعبده. الحمد لله الذي هداني لهذا وما كنت لأهتدي لولا أن هداني الله. ولو انت بعيد عن القصة دي كلها لازم تراجع حساباتك من جديد، تجاهد نفسك انك تخرج من مرحلة الرياء، انك دايما بتحب نظرة الناس ليك وكلامهم عليك وثنائهم عليك وثنائك على نفسك. اخرج من المنطقة دي، لان الناس كلها مقصرة، البشر كلها مقصرة. رابع حاجة، تقبل على الله بذلتك. هو ربنا بس اللي بيغفرها لك وتتوب منها، وتلوم نفسك دايما انك تتخلص من المعاصي. ربنا ارحم الراحمين، ربنا اعلم بينا من نفسنا وارحم بينا من نفسنا.